السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. على بركة الله، فيديو جديد، طاجين ديال الدجاج. راه déjà شاركت معكم الفيديوهات السابقة وقلت لي لا ما نشارك معكم هذا الفيديو حتى هو. ناخذ الطاجين نحطوه على العافيه، اما الفاخر اما فوق البوطه. نديرو فيه معلقه ديال الزيت المائدة كبيرة و350 غرام ديال الدجاج حتى 400 غرام ديال الدجاج، ونزيدو ليه ملحة لتصحيح الذوق، ونخلو الدجاج ديالنا تيتشحر شوية، ونزيد ليه نص المعلقة ديال البزار، اللي تيبغي الحار يزيد البزار، ونص المعلقة ديال الحرقوم البلدي، والنص ديال المعلقة سكنجبير. وشوية ديال المصير نحيدو ليه العظام، نقطعوه طريفات صغار، وواحد الضرس ديال الثومه محكوك، وشوية ديال الزبدة بلديه هي اللي كاينه عندي، وشوية يعني الراس د المعلقة ديال السمن الحار. السمن تيحيد لك الزفوريه ديال الدجاج وتيجي ما شاء الله، تيجي داك الطاجين تيجي زوين. وشوية ديال الزعفران الحر، يعني زعفران شعره. ونقلبوا الدجاج، يعني نشحروا الدجاج مزيان. نخلوه يتشحر. ما شاء الله الطاجين بالزبيب بالعظم، يعني الزبيب بالعظم داك البلدي، ما شاء الله تيجي روعه هاد الطاجين. ونزيدو معلقه ونص ديال القزبر ومعلقة ديال المعدنوس، ونزيد جوج حبات ديال البصله نشنفهم كما هاد الطريقة، البصله الحمراء. ونغطو الطاجين، نخليو هذاك البصله تطيح، يعني تدخل ليها الطياب. ومن بعد نزيدو كاس ديال العنبه يكون طيب ديال الماء. غادي نزيد للطاجين جوج معالق كبار ديال الزيت الزيتون والزبيب، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. وفي امان الله وحفظه حتى الفيديو الجاي باذن الله تعالى، وشكرا على المتابعين ديالي في القناة.